Bonjour. En fait, prévu اليوم le voyage نتاعي مصر. هذا خطاب الضمان وهذا ال billet على Tunisair. En fait, malheureusement باش يتأجل ال voyage. علاش؟ على خاطر البارح مشيت جبت montant، جبت مبلغ مالي من البنك نتاعي. المبلغ المالي هذايا ما كانش من الممكن اني نجبد اكثر منه، يلزمني نرجع خلال 24 heures باش نجم نجبد مبلغ اخر. جبدت مبلغ مالي البارح باش نجمت نخلص البيي متاع الطيارة ونخلص شوية التزامات متاع البيرو متاعي، فكان المبلغ عالي شوية، ما كانش من الممكن اني نجبد مبلغ كبير أكثر من 5000 دينار فرد نهار. يلزمني نرجع le lendemain بعد مرور معناها 24 ساعة. به، على أساس اليوم باش نرجع، رجعت الصباح بكري de bonne heure باش نجبد فلوس باش نجم نخلص ال timbre نتاعي نتاع 60 دينار، عندي الفيزا غاديك 25 دولار، عندي زيادة نتاع الشركة هذه، à part اني ندفع 20 دولار لهنا نزيد ندفع 20 دولار اخرى في مطار مصر للخطاب الضمان، وفي نفس الوقت باش نهز معايا فلوس، عندي التزامات في مصر يلزمني نقوم بها. ما راني الا لقيت البنكة عامله grève، عامله اضراب. به، حقك الدستوري انك تعمل اضراب، mais حقي زاد انا دستوري انك البارح كي مشيت للبنكة تعلمني، قول لي مدام انا جبت، قول لي مدام كان معناها راهو في حالات الطوارئ راهو غدوه رانا باش نعملوا grève. هذه النقطة الاولى. ما علمتنيش شفاهيا، ما علمتنيش شفاهيا، وشفاهيا لا يعتد به قانونيا. تبعث لي SMS وتبعث لي mail قبل ب 48 ساعة، تعلم كل حرفائك. انت كبنك مارس حقك الدستوري في الاضراب، في اللي تحب عليه، وانا عندي حق دستوري عليك انك تعلمني انك راك في النهار الفلاني باش تعمل اضراب. هذا ودون تقول كلمت ال siège قالت لي قلنا في التلفزه. يا خويا انا ما نتفرجش في التلفزه، انا ما نتفرجش في التلفزه. تبعث لي ايميل وتبعث لي SMS، عندك numéro تليفوني في ال compte بتاعي، في les informations personnelles بتاعي، وعندك l'email بتاعي، فبعث لي تعلمني officiellement وتخلي traçabilité عندك. هذا دون انكم في الاعلام قلتوا الغيتوه، قلتوا الغيتوه الاضراب. هيك علاش انا مطمئنة فلوسي عندكم وعلمتوا انكم الغيتوه الاضراب، وانا مشيت البارح جبت normalement عادي بصفة عاديه، والاخر لحظة البارح 6:20 نشوف على الفيسبوك، نشوف في الناس وفي les radios، معناها على اساس انه الاضراب تلغى. قدرة قادر قوم الفجر نلقى ما تلغاش ولا سكرت البنكة متاعي انا سكرت. مشكلة مش كان انا عندي cas d'urgence، برشا ناس cas d'urgence. طلبت حتى مطار قرطاج باش نشوف l'agence نتاع الزيتون اللي في مطار قرطاج est-ce que ouvert باش نجم نجبد منها، قال لي لا يا مدام راهو كان change. اي انا شنو نعمل توا؟ نخسر معناها billet d'avion طيارة ونخسر مواعيدي و les rendez-vous. الحسيل لما حال الشهر هذايا، اللطف يا ربي. فرنسا تحتجز لي passeport ي باش ما نمشيش لاذربيجان وتعطل لي مواعيدي مع اذربيجان وجنوب افريقيا ومصر تونس. ماني قاعدة اذا كان ال passeport مش محجوز في معناها ما عملولوش احتجاز قسري وعطلوا لي les voyages بتاعي بسفارة فرنسا، ما فما حتى مشكل. هاو بالبنكة فلوسي، فعندي خمسة كمبيالات فيهم فلوس انا نسالهم، نتعامل مع حرفائي، حرفاء شركة بتروفير. الخمسة كمبيالات ثلاثة منهم دخلوا لل compte normal، باش تشوفوا معناها الشهر هذايا راني ضغط مش normal. دخلوا فلوسي، دخلوا لل compte بتاعي، نسالهم لكليوناتي، نبيع لهم معناها بالاقساط، مبالغ كبيرة تكون ما يقسموهم لي على des traites. ثلاثه، trois traites دخلوا، la quatrième. ترجع. علاش؟ على خاطر ما فيهاش ال cachet نتاع l'entreprise نتاعي. الثلاثة اللي قبلها دخلوا ما فيهمش ال cachet نتاع l'entreprise نتاعي، رغم اني مش مطالبه اني نحط ال cachet نتاع l'entreprise نتاعي، خاطر انا اللي باش نقبض الفلوس. اللي مطالب يحط ال cachet وال signature نتاعو هو l'agence اللي انا باش ناخذ منه الفلوس، اللي انا نسالو فلوس، اللي انا نحب منه فلوس، اللي هو باش يدفع لي فلوس. Donc انا باش نقبض فلوس، donc ما فماش علاش بنحط. تعديو trois traites والاخرى الشهر هذايا تبلوكيت باش ما يدخلوليش فلوس. جاب ربي معناها فك الفازات، فك التعاطل اللي صارت في سفارة فرنسا وكل شيء، جاوني 8 ملايين اخرين. معناها عندي commande الحريف اخر باش نجمت انا نتحرك. بعد ما دخلوا هذوكم وايس والجماعة الدنيا الكلها، ça y est، اللي انا انسانه ما نقفش. ها توا دخلوا الكمبيالات normal بلاش. توا الكمبيالات اللي بعد الكمبيالات هذيك دخلوا الشهر هذا عادي، ما طلبوش مني cachet، ما طلبوش مني باش تكون الخدمه. انا باش نقبض وفما ال matricule نتاع ال compte نتاع الشركة نتاعي، وفما التصحيحه وال cachet نتاع الشخص اللي باش يدفع لي. انا باش نقبض، علاش تحب ال cachet نتاعي؟ ورغم ذلك كان المفروض نهار اللي انا هزيت الكمبيالات الكل مع بعضهم وصبيتهم وخذيت الورقة اللي انا صبيتهم، كان l'agence تقول لي: مدام، ناقص cachet. مش بعد ما نصبهم ونسافر ونجي ويدخلوا ثلاثة كمبيالات للحساب نتاعي، فلوسي تدخل لي في الكمبيالة الرابعة ترجع على خاطر ما فماش cachet. هكا ولينا نلعب برشا، هكا ولينا نلعب برشا. انا وحاسه روحي وليت موضوع ضغط وموضوع عركه. نمشي لمصر زاده كيف كيف، نحس روحي مضغوطه، ما يلزمني نبقى مربوطة في مصر 24 ساعة على 24 ساعه، والتعاطل على عجله باش يتمدد الوقت. هنا في تونس تتعاطل على عجله باش يتمدد الوقت، خلاف les coïncidences spontanées. تو كيما فازت البنكه، مش كان عليا انا برك، على العالم، على التوانسة الكل. Mais راكم كاركم تعلموا officiellement، انا واحدة من الناس اللي مش في بالي انكم لغيتوه l'IDRA officiellement. نقوم الصباح نمشي، والبارح جبت. علاش ما قلتليش من البارح راني؟ وعلاش تقول، وعلاش كي البارح كي انت عارف روحك اليوم باش تعمل اضراب؟ معناها vraiment به ما هاو سيديا انا باش نخسر ال billet و bien sûr مانيش مسافره، malheureusement مانيش مسافره، باش تتاجل السفرة نتاعي. Ça y est، وليت stressée من stress، وليت stressée من الضغط، وليت stressée. تو البنكة باش نقدم بها قضية في تعويض، اي عوضني. انا عندي des engagements بالمليارات، عندي stockage يلزمو يخرج، عندي خدمة يلزمني نخدمها، عندي سفر يلزمني نسافر. كل مرة تطلع لي حاجة تعطيلة في تونس، كل مرة تطلع لي تعطيلة في تونس، كل مرة تطلع لي تعطيلة في حكاية. مرة هاي سفرت فرنسا ما محتاج ما تعطل لي باش تطيح لي فيزا لدولة أخرى، وأنا ماخذة فيزا لدولة أخرى، طاحت لي الفيزا هذيك، رسات لي عاودت فيزا جديدة. هاو توا ما جاء خطاب الضمان باش نمشي لمصر، هاو كيف كيف تعاطل تعاطل تعاطل. مانيش عارفة شنو بصراحة هذا شنو. ما عادش عارفة حتى شيء، ما عادش عارفة حتى شيء. شنو هالتكتيك هذايا؟ نحب نفهمه. البارح رقدت ما فما كنتش تعملوا اضراب، قمت نلقى فما اضراب. فهموني كيفاش هذايا اخي، على كيفكم؟ ما هو اللي ما نجمش يحكم في دولة، ما نجمش يسير دولة، وما عندوش شخصية باش يقود دولة ويضبطها، يقدم استقالته ويخرج، وزير ولا مسؤول ولا اللي هو يخرج، يخرج. وزيرة المالية ايش تعمل؟ البنك المركزي ايش يعمل؟ مدير رئيس واحد، رئيس البنك المركزي ايش يعمل؟ شنية هكا؟ C'est pas possible، c'est pas possible، c'est pas possible، c'est pas possible. حاسه روحي في ضغط. مش موضوع عركة، مانيش موضوع عركة، أنا مانيش موضوع عركة. أنا لا لا لا، أنا إنسانة نحب نعيش هادية، نحب نعيش مرتاحة، نحب نعيش بسهولة، بتلقائية، نحب نعيش رايدة. ما عادش نتحمل ضغط، ما عادش نتحمل ضغط. حسبي الله ونعم الوكيل.